مرحبا. لما يكون prime نسيم. شوف حبيبي، انت عندك صوت بس ما بتعرف توصفه. لا انت عندك فيراري بس ما عندك permis de conduire. هيك؟ ايه. نسيم. قوم قلده، قوم قلده، قوم قلده. اول شيء اثنين كراسي كالعادة، كرسي بيحط عليه ال iPad وكرسي بيقعد هو عليه. فجأة بيكون جالس بيلعب على ال iPad، فجأة بيطلع شوي بال prime، بيطلع شوي بالناس، بالشخص اللي قاعد يغني، وبعدين بيقوم يروح على المطبخ لحاله. بيشرب بيشرب، بعدين بيتذكر انه ما شاف شعره بالمراية، بيرجع. اسمعوا اسمعوا، ايه ما انت لما قلت ما نحن مش رح نسمع. شوي بعدين بيرجع بس تخلص زفته. على شو زقفته؟ على التابلو. على التابلو، حلو. موبايل، شو بتسميه هذا ال performance؟ ما بعرف. كارثة، نكتبها بالفرنسي كارثة. انت يعني انت المفروض خلص خلص. مغلطة بال program انت حبيبتي. مغلطة بال program، لازم يكون ب program رقص. بعدين يجي لقلي يضربني، يصفقني مخدة هيك، وبعدين يقول لي بتعرف انت دائما فيك تكون يعني so يعني كيف 99%. ايه انت فيك تكون 100، بس ليش بدك تكون 80؟ ليش بدك تكون 70؟ ليش؟ بتعرف انت شو؟ انت مثل اللي عنده فيراري وما عنده permis de conduire. وبس يفوت، انا اليوم رح اكون كثير لطيف معكم. بتبلش انت كيف انت مغلط بال program. شو لطيف مدام ماجي. يا مدام، thank you مدام بيتي، استمتعنا اليوم اكثر يوم انبسطنا فيه. bye. bye. لا هلا ما عندي بحب فصلك انا. عشية عندي. هلا رايحة على البيت. هلا رايحة تعمل ولاد ودرسهم. الله يخليك ان شاء الله يا رب. نحن اولادك كمان. ايه بتطعميهم انت؟ ما بيعرفوا ياكلوا لحالهم لهلا؟ لا عندي الصغير عمره اليوم عيده، عمره 4 سنين. Happy birthday to him. اليوم عيده للصغير. انت اخوك امان اليوم عيده؟ هلا عنده 5 سنين. 4 عندي انا. ما شاء الله يخليهم لك يا رب. كم صار عمره؟ أنا 9. عندي اليوم الصغير صار عمره 4، عندي بنت عمرها 9، عندي بنت عمرها 13، عندي بنت عمرها 15. أنا 10 أولاد. ما يخليهم لك. يخليهم لك ان شاء الله يا رب. في مين بيمثل منهم؟ ايه كلهم مكتسبة. بس ليك اللي بيمثل بالحياة بيكون إنسان كثير طبيعي، يعني ما بيمثل بالحياة، بيمثل بيعرف ما بيعرف يمثل بالحياة. انتبه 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 انت. يلا انتبه انت. ما في.